سلام تخاتتلتي مدبات معكل قلقل سبورت نلوم ربع عسران شدشتان لكاتيت كالايزر تحستو مدبنا زدالنا يو علتاو في الساميتات سبورت انهم كتتالكم بخبرنا عدم مبل عسران شمونتون سومن قدمات بريمير ليج عاد انجليز لوم ربع عمونغو نوتنغهام فورست مس ارسنال مانشستر يونايتد مس إبسويتش تاون توتنهام مس مانشستر سيتي برينتفورد مس ايفرتون ليفربول مس نيوكاسل يونايتد استخايده وسنت قدمات كسلاسلام سينيروم أبزد ما تدحر عسران حدن عامتات ندقف تاقل هياب كتبركتولم تزعر زلاب قال أي درجات تركب كلب أرسنال نابتا أبسال ساي درجات زلاب كلب نوتنغهام فورست جيشا زكاد تزعوتا كلتنت بتفيات مليسام عداميت غانتا نوتنغهام فورست نميزان صوتا حزاب توقستلو أقدامت 10 دقائق نوتنغهام فورست 65 ميتاويت أرسنال دماز تلفه 35 ميتاويت حيزانو نيرن تي أب قدامت 10 دقائق حيال فتنة زي ترايلو صوتا أرسنال أمبل 23 دقيقة بمنقدي ريكاردو كالافيوري عدلنيا زي قبرتا أب تتكالي عند الدات هاريماز تملست كعسو فتنة قايدات صوتا بمعرب بادو يخيدم مسمر متكعتي كلب أرسنال تسقيمو أبزلو اللقزيم أدمعي نقر كيترايلو أب 3 دقائق رقيتو أرسنال بادو نوتنغهام فورست ما بادو يغزلام عدمت كلب أرسنال أمبل 33 كالافيوري سريح وازن برا عباي عدل إيتان وانوري كي تتقملات تساعتا كلب نوتنغهام فورست من تيلو نقدام أوتيوام نقدما إبرا قزي اللوتي كي ترايلو تزازيمو أرسنال 4 مازن كل عرخبا كنسام والحانتي كي تتقمت اللنكتوات سنكلا أب تارجيت دما حانت ترحا حريما وتيام إذا أب وانجات تلخت بالزلا غانتا ولا كاب كلب ليفربول دحراتها اللمبرز فتر نقر سلازي فلتكن عوتا مزقبا كتوات أب قال أي إبرا قل حزاك تملس نيروام أبتن أي قال إبرا توتا أرسنال أمبل 5 دقيق ناي مازن كل عرخباب من قد الرئيس لي خاطا ميكيل مارينو بروسو حيال فتنة كوانتا قايدن حلاو دات أنصار غانتو غنك حزات رايوم زي كم زيلن كله كابزيز غتسلت صوتا كلب أرسنال أمبل 3 دقائق بساليبان سكلا زرحانة الله حدقنيا مملا كريسود حليفان نملو 9 دقائق بادو زازيماتهم أرسنال أبزي صوتا مسمر متقعتا أبزي تريفو زلو عمت نعوت حقزا كم زي كل استعزبت اليوم إذا مالتكا 10 مازن كل عرخبا حانت شوتوك تمزقب زي مقالايوم بزوكوين بزي كلب أرسنال بيتاز تمغلتا نتبي 54 نتبي حساب قال عيد رجا كوف كتب الانكلام نوتنغهام فورست دما بربعان شمون تنتبي أبسال سايد رجا تركبم أبقال ناي كتما مانشستر كلب سيتي ناب لندن جشامس كلب توتنهام أبزكار تزوتا عوتا مزقبانا مبل رابع درجات مريسام زي ميدا توتنهام زو سلاسل تزوتا تاناي لندن كلب أبشار شاي داغب من قد ديتيل أبلا بتارجي زهر متفتن بزكار تلوم قبر ملسي زهبت عدمت كلب مانشستر سيتي دما بمن قد دي إيرلينغ هالاند أم مبل شام ناي دقيق أب تارجيت هاري ماني رام دحري مززام 10 دقائق مانشستر سيتي أمبل 10 دقائق دوكوز فترة عدل إيرلينغ هالاند شوتو بمزقاب حادب بالوقت مرح كيلام اتي النرويجاوي أتقعي بتا شوتو مبل 10 شوتو نايز عمتو سبورت كمزقبون كلهم كاب محمد صلاح بحموشت تاريفو كاب ألكساندر إسعاد ما بحان تحاليفو أبقال أي درجات تسرع اللهم أبتي زنبرة صوتا مسن ملس بزا شوتو تقدم 25 دقائق أبزوز حلو مانشستر سيتي 5 توتنهام دما 5 ميتاوت حيزن مدبني كايدانيرن أمبل 3 دقيق إيرلينغ هالاند دقيمو أبتارجي زار متفتن كوانتا كايدة كسول تغناي كالتن مدوبات 45 دقائق غزي بتمساسل ميزان صوتا تزازيمن أبتوسا غزي كلب توتنهام بمنقد دي دانسو حيال فتنة بزي كايدتلو حلا ولدات مانشستر سيتي إدرسن مارسغن كحلفاي كالن بزد ما زن كلبات ناي قدماي إبرت صوتا غزي تزازيمن مانشستر سيتي حاد ببادو مرحا وزيام أقل أي إبرز غزلت صوتا تاكد معرفتي فتنة كتقبر زي ترايت كلب توتنهام أما بالحام 56 دقيقة بأودبرت آزيا حيال فتنة كتكايت ترايا نيرام
ደጊማውን እታ ናይ ለንደን ክለብ ኣብ መበል 60 ካብ ኬቨን ዳንሶም ኣብ ታርጌት ዛርመት ፈተነ ካይዳ ጾታ ድማ ከም ቀደሙ 1-0 ይቕጽል ኣብ ቃልኣይ እብረዝ ዝሕል ኢላ ዝነበረት ሲቲ ፈተነ ክትገብር ኣብ ዘይተረኣየትሉ በአንጻሩ ቶተንሃም ምንቅስቓስ ብምርኣይ ኣብ መበል 84 ደቂቃ ካብ ሶን ኣብ ታርጌት ኳንታ ሃረመት ዕዳ ክትሽፍነላ ግን ኣይከኣለትን እቲ ዝተመደበ ግዜ ብዓወት ክለብ ማንቸስተር ሲቲ 1-0 ኣብ ዝተዛዘመሉ ማእከላይ ዳኛ ተወሳኺ ግዜ ሂቦን ኣብ ዝቕጽላሉ ኤርሊንግ ሃላንድ ሾት ተመዝጊቡ ማንቸስተር ሲቲ 2-0 መሪሓ ክዛዝም ተደናዲና ነይራ ይኹን እምበር ቅድሚ ሾቶም ምዝጋባ ፋወል ክግበር ዝተዓዘበት ቫር ሾቶ ሃላንድ ሰሪዛ ጸወታ ብዓወት ክለብ ማንቸስተር ሲቲ 1-0 ከም ዝተዛዘመ ሓቢራ ዓጽያቶም በዚጋ ማንቸስተር ሲቲ ብ47 ነጥቢ ኣብ መበል 4ይ ደረጃ ክስራዕ እንከላ ክለብ ቶተንሃም ድማ ብ33 ነጥቢ ኣብ መበል 13 ደረጃ ትርከብ በአሰልጣኒ ሩበን አሞሪም ትዕለም ክለብ ማንቸስተር ዩናይትድ ኣብ ሜዳ ምስ ኢፕስዊች ታውን ዘካየደት ጸወታ ብ10 ተጻወቲ ዓወታ መዝጊባ ወጽያ ኣብቲ ኣብ ሜዳ ኦልድ ትራፎርድ ዝተሳለሰለ ጸወታ ማንቸስተር ዩናይትድ ኣብ ሜዳን ኣብ ቅድሚ ደገፍታን 3-2 ዝኾነ ውጽኢት ክትዕወት ኪላ እታ ኣብዚ ዓመትና ፕሪምየር ሊግ ዝደየበትን ኣብ መበል 18 ደረጃ ዘላን ክለብ ኢፕስዊች ታውን ኣብ መበል 4ይ ደቂቕ ናይቲ ጸወታ ፓትሪክ ዶርጉ ብዝፈጠሮ ጌጋ ብመንገዲ ፋይሊ ጆን ሾቶ ረኺባ ብኣጋ መሪሕነት ሒዛ بتمساسال عينت صوتا زخدا زنبرا إذن قانتات يونايتد أمبل 10 دقيقة كاب هاري ماغواير أبعلامة زهر متفتنة أكايدايام ناستات 10 دقائق مرحنة حزاز خرد إبسوش تاون أمبل 22 دقيقة تصوتا سام مورسي نابلدات الشوط بمزقام صوتا حاد بحاد معرقيراتهم دقيما مانشستر يونايتد أمبل 26 دقيقة دياغو دالوت زكايدا فتنة حلا ولدات مليسوا كوانتا نبرا كيتسان حدقن آبتا غزي كاب ماتياس دليخد شوط تمزقبا مرحنة تركيبا إتاب بزي دو كتول زيت رايت يونايتد أمبل 36 دقيقة كاب باتريك دورغو أبلا مزهر متفتنة كايدا كسلتا غناي كالتن إتي تصوتا بمرحنة كلب مانشستر يونايتد كلتا بحد 4 دقائق آتيو دحرز 3 دقائق أغن تصوتاي مانشستر يونايتد باتريك دورغو قبل علي هاتشنسن بدل مفتسامو كاميرا بغيح كارد كبارر تقديدهم نزاع عدل زرخبت كلب إبسويش تاون أبتوصها غزي نايك قدام إبرم أمبل 47 دقيقة كابتن قدامي تشوت زمزقبت تصوتاي فايلي جون شوت توسيخان عرفتي كلتا بخلتا وصيام عداميت كلب مانشستر يونايتد دما نايك قدام إبرا كمشامو قال أي إبرا جن بعسرت تتصوتي كت قالس كتقدد مخانا فريد أيا وصيام أبقال أي إبرا زغتسلت صوتا يونايتد نيبسويش تاون كيدالوت أمبل 47 دقيقة كاب إنجليزاوي تخلخلاي هاري ماغواير شوت ترخيبات 3 بخلتا مريحام زيكازي إتاناي كتما مانشستر كلب غودلو تتصاوت كوانت نبروا أب ميدا قريصا بمبقاسكن نتا بلعلي زلاتا حانت شوت تعقيبا كتكالسترايام بزح فتنة كيترايلو بعبلالنت ميزان صوتا كلب يونايتد 8 أب مززامو زبصحي تقدم إبسويش تاون دما أمبل 87 دا كاب فايلي جنو زكايرتا حدقنيا فتنة كايدات صوتا زازيماتهم يونايتد أميران أب كرم دقفتان صبوغ عوطا مزيقو أب 33 نت بدما أمبل 14 درجات ركب اللام موداتا استخايد عابي قتم ليفربول مس نيوكاسل زكايدو صوتا كخون كله بعوض كلب ليفربول كزازم مخالو او ودر وانتا زنبره مكراخري ارست معلب زرخبه يمسلم مرحله تليك زلا كلب ليفربول نيوكاسل يونايتد عديما اميرا زكايرت صوتا كلت بار بمعوات حنت صوتا بلعلي اكايدا بعسرت 3 نت بحليفام تي ميدا أنفيلد زسالسلو صوتا نيوكاسل يونايتد جنرال مسمر متقعت ألكساندر إيسا بهندبت حريقاتونا ميدا متاوم كابتين مكرخال كلب ليفربول كسانز فترلو أقاتاميوم أفتي صوتا مسن ملس ليفربول أقودا سلال فاربعت كلت سلست حدة تخاتيتا بزاتو تلوم نيوكاسل بوغنا أقودا سلال فاربعت سلست تخاتيتا آتياني رام أميرا بمانم كلب كدفر زيتر كلب ليفربول أب قدامت حموشت دقائق نايت صوتا 88 ميزان صوتا حيزيات بقيسام
ነዚ ምዕዛብ ድማ ምስ ሓዊ መስመር መጥቃዕቲ እታ ክለብ ተገንዚብካ ሊቨርፑል ትዕወተሉ መንገዲ ምንባር እዩ ዘረዳእካ እዚ ማለት ድማ ከም ውጽኢት ናይዚ ሊቨርፑል ኣብ መበል 11 ደቂቕ ናይቲ ጸወታ ካብ ሉዊስ ዲያዝ ተሰሪዐት ኩዕሶ ብመንገዲ ዶሚኒክ ሾቦዝላይ ሾቶ መዝጊባ ብኣጋ መሪሕነት ሒዛ 75 ሚታዊት ሚዛን ጸወታ ሒዛ 20 ደቂቕ ዝበጽሐት ሊቨርፑል ኒውካስትል ዩናይትድ ከም ኣብ ማይ ዝኣተወት አንጭዋ ጌራ ነቲ ሜዳ ክትዕንድረሉ ትረአ ነይራ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ድሕሪዚ ብዙሕ ፈተነ ከየካየዳ ናይ ቀዳማይ እብረ ግዜ ብምዝዛም ሊቨርፑል ሓደ ብባዶ መሪሓ ክትወፅእ ከላ በአንጻሩ ኣብ ካልእ ቦታ ኣርሰናል ነጥቢ ጥፍያ ክትወፅእ ክሰምዕ ምኽኣላ ድርብ ዓወት እዮም ምስ ሙሉእ ናይ ዓወት መንፈስ ናብ ሜዳ ዝተመልሰት ሊቨርፑል ኣብዚ ጸወታ ወላ በታ ዘላታ ሾቶ እንተዳ ኣዛዚማ ፍልልያ ምስ ኣርሰናል ናብ 13 ከምዝድብ ፈሊጣ እያ ተመሊሳ ኣብ መበል 63 ደቂቕ ድማ ንዓወታት ተራጉድ ሾቶ ካብ ኣሌክስ ማካሊስተር መሐመድ ሳላሕ ስራሓ ኩዕሶ መዝጊባ 2 ባዶ መሪሓ እዚ ጥራሕ ዘይኮነ ድሕሪ 10 ደቂቁን ካብ ሉዊስ ዲያዝ ሓያል ፈተነ ብምክያድ ንኒውካስትል ዩናይትድ ባይሂ ኣብ ዕላማ ዘይሃረመ ሮኬታት ልባ ክትጥፋላ ትረአ ነይራ እቲ ግጥም ድማ ብመሪሕነት ክለብ ሊቨርፑል 2 ባዶ ይቕጽል በአንጻር ናይዚ ተጻዋታይ ኒውካስትል ዩናይትድ ጃኮብ ሙርፊ ኣብ መበል 80 ደቂቕ ናይቲ ጸወታ ውድእ ዕድል በሊዑን ደገፍቱን ኣሰልጣኒን ኣሰንቢድዩ ካብዚ ዝቐጸለ ጸወታ ዝተለወጠ ነገር ኣይነበረን ሊቨርፑል ኣብ ሜዳን ኣብ ቅድሚ ደገፍታን 2 ባዶ ዓወታ መስጊባ ብ67 ነጥቢ ሓደ ጸወታ ሓሊፋ ኣብ ቀዳማይ ደረጃ ክትርከብ እንከላ ዕድምቲ ክለብ ኒውካስትል ዩናይትድ ድማ ብዝነበራ 44 ነጥቢ ኣብ ሻድሻይ ደረጃ ትርከብ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ እዚ ክዛዘም 10 ግጥማት ዝተርፎ ዘሎ ዓመት ሊቨርፑል መበል 20 ዋንጫ ፕሪምየር ሊግ ናብ ኢዳ ዘእተወት ኢልካ ምድምዳም ፍትሓዊ ኮይኑ ይስማዓካ ኣብ መወዳእታ ቅድሚ ገለ ሰዓታት ኣብ ዝተዛዘመ ሳልሳይ መድረኽ ዝሩዋንዳ ዩኤል ሃብታብን ሄኖክ ምልብርሃንን ካልኣይን ሳልሳይን ደረጃ ሒዞም ከም ዝዛዘሙ ተፈሊጦም ድሕሪ ውጽኢት ሄኖክ ምልብርሃን ኣብ ሓፈሻዊ ድምር ግዜ 3 ደረጃ መሓይሹ ካብ መራሒ ዘሎ ብ10 ካሊእ ጥራሕ ተፈንቲቱ ናብ 5ይ ደረጃ ክድይብ ክኢሉሎም ዩኤል ሃብታብ ካብ ባይክኤድ ከዓ ኣብ ናይ መንስያት ጻዕዳ ማልያ 5 ደረጃ ብምሕያሽ ብ13 ካሊእ ተፈንቲቱ 5ይ ደረጃ ክሕዝ እንከሎ ኣብ ብጫ ማልያ ከዓ 25 ካሊእ ተበሊጹ 10ይ ደረጃ ሒዙ ይርከብ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ዕውት ቀዳማይ መድረኽ ኤርትራዊ ተቐዳዳማይ ሄኖክ ምልብርሃን ንማልያ ብሉጽ ኣፍሪቃዊ ተቐዳዳማይ ዓቂብዋ ወፂሎም ዜካዚ ውጽኢት ኤርትራውያን ተቐዳደምቲ ኣብ ሳልሳይ መድረኽ ዩኤል ሃብታብ ካብ ባይክኤድ መበል ካልኣይ ሄኖክ ምልብርሃን ካብ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ መበል ሳልሳይ ዓወት ክብሮም ካብ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ መበል 16 ዳዊት የማነ ካብ ባይክኤድ መበል 17 ዓወት ኣማን ካብ ዩሲኣይ መበል 18 ናሆም ዘርኣይ ካብ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ መበል 19 ናታን መድሃኔ ካብ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ መበል 22 መትከል ኢዮብ ካብ ሃገራዊት ጋንታ ኤርትራ መበል 28 ያፌት ሙልጌታ ካብ ዩሲኣይ መበል 33 ተርታ ሒዞም ዛዚሞም زخبركم تحتتلتنا ስለምክታልኩም እናመስግና ንሕጂ ዝበልናዮ መደብ ነዚ መስል ነይሩ ኣብ ዝመጽእ መደብ ብኻልእ ክሳብ ንራኸብ ሰላም